العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين سيدنا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم ارزقني الإخلاص في القول والعمل. اللهم اجعل عملنا هذا خالصا لوجهك يا كريم. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك شيئا وأنا أعلمه وأستغفرك لما لا أعلمه. اللهم وفقني لما تحب وترضى. اللهم احشرنا مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام جاي موضوع تستكشفته آدم عليه السلام تحمل كذري أشهر. رز تكتب أشي بيجت على هما ذاك درس خفيفة آدم عليه السلام تحمل كذري أخوان تكتب شيء يوتيوب مية بس نترجت كذري يعني مرحلة كذري أشهر ما يعني كذري إن شاء الله سووا موعده عبرتك في كتاب قدرت فاتوت إن شاء الله ذلك. هؤلاء من صلى الله عليه وسلم إن الله خلق آدم من قبضة قبضها من تراب الأرض. يعني تقوم يعطم شيشو آدم عليه السلام بسوي تشرع من تراب زرقوا حق زري أشرار. هي أغا ملك الموتى والله أعلم قيغات إيه ملائكة زاولة قيغات هو تقوم قصفي حبيبي. خلت قيغة سجوا قيغة يعرجون ملك الموتى الدورة قيغة يعني من كل أنواع الأرض قيغة حق فريحة. هذا جاء آدم عليه السلام فجاء بنو آدم على قدر الأرض. يعني تشوفر زنفة وش ذا يشفى فيها شو ثلاث طريقة أخوات آدم عليه السلام تقرأ فتري يفتق أخوات. مثلا قد أغا أشبه بركة أخيك يعطى خيش يعطى قحواشش يعطى حصش يعطى إلى آخره. يشفى فيها شو طريق زنفة وصغور ألوانه أخوات صفيش صف غش صف حصش إلى آخره. عشان كذا يعطى كذا زفتر يعطى خيش وطن يدوم. يعني كان طحرة هيك إزانجو عشان دخل صفكش حني بشاء زي ولا مزانجو كده يبقى خير تسخر. هذا قال زيادة في التزكش هذا دخل صف التكش. يعني لو بشاء عليها حتى هو يعني يقول بدل مشروع يجي وهو بحث يفرق يقرب عشان دخل زيادة كش خدش يفرق يقرب صفكش بتتزكش ما يفدي يعني يدمر يبشاء أي قدس على رفيقة الذكي. أرجع صفر لو يبدو يعطونا يفدو زم توزن كجرة خجرش زجوزرش إلى آخره. طيب أرجع قندار صلى الله عليه وسلم يقول كلكم لآدم وآدم من تراب. يعني في صفقة من جتة آدم عليه السلام في أثر في عربي في هندي في فارسي في أمريكاني في أوروبا نفسه جي كلكم لآدم. يقول اسم نحن آدم عليه السلام في أثر وآدم شوفوا في آدم تدقيقا من تراب. يا يعطون بينو تتتو يا تزريك ولا يعطون كرشيكو. هي ولا تحفظ في الحديث القدسي من تواضع لي هكذا. من بارم صلى الله عليه وسلم في آخر حل يطيقوا حل في أورر قص في غش خري أور. كبرياء كان قزشهم شجور صفش جار ذليلو بسم الله كتر في أورر يخفي رفعته هكذا. يعني ما في قنبارة صار من تواضع لي هكذا إلي أمس في صوت ريو فخريدة شو الناس يعني يخفى نسا من تواضع لي هكذا. إيه معنى زشطي يعني مش حد رشقنا بس من هما يعفش جاد. يعني كبير أقسم حتى بزرفه في الدنيا مكتب في آخر رفعه الله هكذا. يعني تحملته ودريحيت يعني مشتوى تحمل في الرشقنا تحملته ودريحيت صف برا أيضا دزقوا ودعه دزقوا جيشت لله حنفص أنت تتواضع لله. يعني يصف بر وصف زاجيشن آية إلى آخره وبس وشن وبداك الله سبحانه وتعالى فصجة تواضع ضبصر ضبصرة في مستوى قيكرب الله سبحانه وتعالى سوي ودريحية. أرتي عن الثيب آخر لقمان الحكيم يجعله ريو آخر يا بني وشلا ويصف خمي تواضع لهم يرفعوك عصفوك ونوفا يما يزرفون شوش تواضع قسكرة. يعني تواضع تسمعون سنوعوا شو صف يعني إذا بسوم فل بسيط كتستسنح دو كتبي فدو كتب وش عام دقول كتبي دبشة يا حرب خاطر وما جر ويعني يغصب جيش يعني يجوا وينجي يعني غصون قرو. رمضان صلى الله عليه وسلم صحابي ماشي شقول قال إزدوج شهرم ولا حقيقة سريع هيك أسد
يعني بغنبارم مش تصف سفدي زيج أسف ذاك برم عمر بن العاص الله أعلم قديك في بغنبارم نبرميس يوجد فتيان حيج أسف أكيد خيوة سر يعني جفت زي يعني دزاك وفترة فتيان حيج أسف هكتبي مشي في فرسر مشي في فرسر مشي في فرسر جفت زب بغنبارم صلى الله عليه وسلم يشني لأخوانا أجا ختمي ريتو اشتغل يا خسو يشتغل أنت يا رسول الله ختي أنا حيوج أساسي يؤمر عائشة لا أسف زين فهم قصة صوري أبو بكر طيب أبو بكر كويسك عمر أشي كويسك عثمان أشي كويسك علي أقول شو صغير يعني هو بس تفكر بغنبارم صلى الله عليه وسلم ريغا صفور يعني وين حيس كاسة قاشن دعك التواضع زفوف زرب بغنبارم فتو أريش فاش حشته أنت متواضع صفهم زدري شرب يعني سر ريغا صفور سنس بيغنبار هو عبد خفيف هو صف ما ياخذ زوج طيب عادي أتورى مرحلة حمد زري أشغال آدم عليه السلام التراب عندما يتصبر على بسوي تزهر الشكل عادي تزفر في جنود في تبعان يا تاني يكون مرحلة توج بالتراب يا بسفرك بسفر غزة بحر في ورد حمد إذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من طين يعني طينة توج طينة بسج طيب يعني يا طن بسج هات كلام ترى بسجور أخو أرتي حمادو تقدري أخوار يعني قبزيت وش أراد توج بسم في أوفر فايز أخمر بسيجة تغير شو عم دز بسيجة تشتى صفة جنابة زخرا بسيجة زي غير بسكيشن أبدا بسش أخمر توج يا طن يكلم ربنا بعلم جعلت لي الأرض مسجدا والتراب طهورا يعني تبغى زي تقول توج جاميا فدورك تديوش أنه قوتني يا طن توج نمازش بصفي جاء يا طن بسش أخمر تيمم وتواني أم دز وش تفيد بسش أخمر يعني جاء مادة قبزة ويأصل وقيمة هو يشكل أعطي يعني تا زدو شوي جوختب يعني ولا حكز بغاخور أختب شتوي أصل قابزي هذا يا شنر مرحلة لوج حمدي آخر إنا خلقناكم من طين لازم يعني طين لازم بس يعني زكاة شعب طين تكذب ترى صورة يبتفت راتك شوشت في التراب طيب أشكو جيتك قرار قال يا إبليس ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي أستكبرت أم كنت من العالين حمي واحد توجه يا إبليس يا سي أكم يغز أخوان وفم بشوفنو هاتو أروى وزفوف رجع دحيا عشان ما أشيشاوه حمي توجه يجو كي أخوه آدم عليه السلام يجي يأجا يصاع آدم عليه السلام حتى تلقي غافوز قوة فايكما فيقول كن فيكون كن زي ولم فيكون خلاص بس يعني تحمل في غفاها لما يجي تصفر توج آدم عليه السلام يجي تحمل في غخو أعتبر غنبارم حديث يطلق زري ولا ثلاث خلقهن الله بيديه شيء وقال شرط حمل يجي أفهم يقي غخو طبعا أزد ورام حكي ما حقت تصفمي أفدو أو والعياذ بالله حيوان ورمي أفدو حمل يعني يشوف غخو أي بس تفتح تعبان يعني تحمقي الأصغر كمان فبغى يختب يعني قيل صغر ولا مرة فبغى يختب تشبيه بسختب فبغى دو اشتاق قيل صغر يعني نقصان يمكن شعري الله سبحانه وتعالى توجه شعري ليس كمثلي شيء إلى قوت حال عتيب بسختب تكتبه تقول لك يا أخي خوما أشيش يا برته آدم عليه السلام أشوفه جنة الفردوس الأعلى طيب والألواح التي كتبها الله سبحانه وتعالى لموسى عليه السلام ألواح موسى عليه السلام يعني جاك قشة حم يعني جاكر يعني جاك قرفطان أدركت كن في أرام فيكون كن في أرام قف يعني هو زي بسوي أصل في أرام حم تكريم خصاب بني آدم توج تكريم أنت مكرم يعني حمد الجو خطار يا بدو بسم مش مهم سوي دين وتصبح حمو كريوا